السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا فيديو جديد عن الباي نتورك والأخبار وتطورات الباي نتورك. اسمع الفيديو للآخر عشان تعرف كل ما هو جديد وتطورات الباي نتورك. لو انت مش مشترك معانا اشترك وفعل زر الإشعارات عشان يوصلك كل جديد وكل خبر عن الباي نتورك. تخيل انك واقف في نفس اللحظة اللي كان بيتم فيها اكتشاف النار او اختراق العجلة او لحظة ظهور الانترنت لأول مرة. اللحظة دي مش لحظة عادية، دي لحظة تغيير شكل الحضارة نفسها، ونحن اليوم مش بنتفرج على لحظة زي دي، احنا جواها لأول مرة منذ بداية مشروع باي. قبل السنين اللي فاتت كلها نقدر نقول جملة واحدة، جملة مش توقع ولا أمنية ولا فكرة في المستقبل. الجي سي في السعر العالمي أصبح الآن حي، مش كلام، مش اعتقاد، مش حلم، بل واقع تشغيلي موجود داخل الماينين. أنظمة الدي اي اكس والاي ام ام وجسر الجي سي في كلها دلوقتي متزامنة وبتشتغل بثبات كامل داخل الماينين، ودي شبكة مجرد خطوة تقنية، دي إشارة البدء، ده إعلان رسمي إن الاقتصاد الحقيقي لشبكة باي بدأ. إيه هو يعني للرواد؟ خلينا نرجع شوية بالذاكرة. فاكر اللحظة اللي كنت فيها بتقول أنا مؤمن بالباي، أنا شايف مستقبل هنا، أنا مش شايف السعر أهم من الفكرة، لكن مؤمن بالقيمة الحقيقية. سنين مش يوم ولا شهر، سنين من دفاع، صبر، استهزاء وعدم فهم. ناس بتقول فين السعر، وناس تانية بتقول ده مجرد تطبيق، وناس كانت بتقول كنت واقف مكمل بإيمان ما بيهزرش. ليه؟ لأنك ما كنتش شايف عملة، كنت شايفه قيمة. القيمة اللي عبرنا عنها كلنا بوضوح إن الواحد باي بتساوي 314,159 دولار. ناس قالت ده خيال، وناس قالت ده أمل، وناس قالت انتوا مجانين. لكن النهاردة القيمة دي ما بقتش اعتقاد، القيمة دي بقت جزء فعلي شغال داخل النظام، مش داخل دماغ مجتمع، داخل نظام تشغيل المايننت نفسه. الداتا بين المصادر المختلفة قريبة جدا، ده معناه ان النظام مستقر. القيمة مش افتراضية، القيمة اصبحت معيار تشغيل، وده بيغير كل حاجة. دايما لحظات التحول الكبيرة بتيجي في صمت، مفيش اعلان عالمي، مفيش صيحات ولا انفجارات بنشوفها في الاعلام. لا، الثورة الحقيقية بتبدأ. رواد باي، احنا ما كناش بناخد باي التوكنز، احنا كنا بنبني ذاكرة جماعية، والذاكرة دي هي اللي صنعت قيمة الجي سي في السعر العالمي. والآن الذاكرة بقت حقيقية. ودي معناها ايه؟ معناها ان المرحلة الأولى انتهت رسميا. مرحلة الشك ومرحلة البناء الصامت ومرحلة الأسئلة ومرحلة البحث عن الإجابات انتهت. الآن بدأت مرحلة الاقتصاد ومرحلة التطبيق ومرحلة الحركة. بداية حضارة الاقتصاد الرقمي الجديد وبداية حضارة الاقتصاد الرقمي المجتمعي. مش تشبيه. الحضارة لما بتبدأ ما بتبدأ من أبراج ولا من مدن ولا من مصانع. الحضارة بتبدأ من قيم، زائد التبادل، زائد الثقة، زائد شبكة. والأربعة دول النهاردة اكتملوا. الباي نتورك الآن عندها قيمة الجي سي في، عندها اقتصاد المايننت دي اي اكس، عندها شبكة جلوبال بايونيرز، عندها ثقة معاملات مثبتة. واللي بيسمع الكلام ده دلوقتي مش مجرد مستخدم، انت مؤسس لحاجة هيفتكرها بعد 50 سنة. اللي جاي مش مجرد تفاصيل تقنية، اللي جاي هو تغيير شكل الانترنت نفسه، اللي جاي هو نهاية الويب 2 وبداية الويب 3. دلوقتي خلينا نروح لصلب الموضوع، مش المجاملة ومش الكلام الإنشائي ومش التحفيز. عايزين نفهم ليه العالم كله كان لازم يوصل لحظة باي، وليه الويب 2 النظام اللي مستخدمين فيه كلنا الانترنت اللي بنعتمد عليه من الفيسبوك وجوجل ويوتيوب ونتفليكس، بل حتى الذكاء الاصطناعي نفسه. ليه النظام ده فشل؟ مش فشل بمعنى انه مش شغال، لا، ده فشل بمعنى انه وصل لحدوده القصوى. انهيار الويب 2، عصر البنية المكررة. الويب 2 كان بيقول لنا الانترنت مفتوح والعالم متصل والمعرفة للجميع، لكن الحقيقة كانت مختلفة. كل شركة عاملة خوادمها الخاصة، كل شركة عاملة مراكز بيانات خاصة بيها، كل شركة عاملة أنظمتها الخاصة، وكل شركة بتحجز معلوماتها عندها ومش بتشاركها ولا بتسمح انه حد يشارك معاها. النتيجة تكرار وهدر وانقسام واحتكار. 1000 شركة في العالم بتعيد اختراع نفس الحاجة،
وبتصرف عليها مليارات، ومع ذلك الإنسان العادي ما عندوش أي ملكية في الشبكة اللي هي بنفسها بتبنيها. الويب 2 وسع الاتصال لكنه قتل الكفاءة، خلى عندنا معلومات لكن ما عملش ذكاء جماعي. طيب هنا بتتدخل شبكة باي، وده مش دخول تنافسي، احنا احسن منهم، لا ده تصحيح نموذج حضاري بالكامل. الباي نودي مش مجرد عقدة بتتحقق من المعاملات، مش جهاز بيتحط على الكمبيوتر عشان نعمل بلوك تشين، لا دي خلية في وحدة معالجة مركزية موزعة كوكبية. يعني كل كمبيوتر بيدير نودي، مش ماينر ولا محقق ولا سيرفر صغير، هو نواه السي بي يو في دماغ كوكبية واحدة. كل نودي بتساوي خلية عصبية، كل بايونير بيساوي نقطة وعي، كل اي بي بي بتساوي وظيفة داخل النظام. وده أول مرة بيحصل الكلام ده في تاريخ التكنولوجيا. الويب 3 نظام تشغيل حضاري. هنا بقى لازم نركز، احنا مش بنتكلم عن البلوك تشين فقط، ولا الويب 3 زي الاثيريوم، ولا الديفاي زي سولانا. احنا بنتكلم نظام تشغيل كامل للحضارة في 4 طبقات منفصلة. الحوسبة وظيفتها السي بي يو. ليه كانت مشكلة مراكز بيانات محتكرة؟ الباي حلت المشكلة ازاي؟ توزيعها عبر عقد البشر. التخزين وظيفتها الملفات والبيانات، وكانت مشكلتها ايه؟ بحيرات بيانات مغلقة. الباي حلت ده ازاي؟ عملتها ملكية موزعة زائد تحكم. الشبكات وظيفتها الاتصال. ليه كانت مشكلة؟ لا يحمل لها قيمة. الباي حلت ده ازاي؟ الشبكة تحمل قيمة زائد الهوية. الذكاء الاصطناعي وظيفته التوجيه والتحسين. ليه كانت مشكلة؟ لأنها مركزية. الباي حلت المشكلة دي ازاي؟ يتحول لذكاء جماعي. يعني ايه الكلام ده؟ يعني أي مهمة حسابية تتوزع عالميا، أي ملف ملكيته مربوطة بهويتك، أي رسالة شبكية لها قيمة ومصدر ووظيفة، وكل ده بيتعلم ويتطور ذاتيا. البشر نفسهم أصبحوا جزء من النظام التشغيل، مش مستخدمين ومش متفرجين ومش مستهلكين. انت جزء من الآلة، والآلة جزء منك، من السحابة إلى الحشد. زمان كان عندنا كلاود اللي هي السحابات المملوكة للبشر ومملوكة للشركات. المرحلة اللي جاية شبكة مملوكة للبشر، مش ال AWS ومش جوجل ومش المايكروسوفت. البشر نفسهم أصبحوا البنية التحتية، وده أول تحول حضاري منذ اختراع الكهرباء، دمج تكنولوجيا المعلومات التقليدية. وده اللي قليلين جدا اللي فاهمينه. باي مش هتهدم العالم القديم، لا، باي جاية تمتصه، تعيد استيعابه، تعيد ترتيبه، وتعيد صياغته داخل نموذج جديد. أجهزة هواوي والسي اي اس سي او هتتحول لواجهات باي. أنظمة تخزين ال NAS وال SAN هتتحول لذاكرة باي. مراكز بيانات سحابية هتتحول لعقد مساعدة داخل الشبكة. يعني بدل ما الشركات تبيع خدماتها، هتبقى بتشارك كخلية في النظام الكوكبي. النتيجة الاقتصادية لما ده يحصل، سوق كامل هينهار وسوق كامل هيتولد. لا هيكون في وظائف تقليدية ولا رواتب ثابتة ولا شركات بتتوزع أرباحها على ملاكها فقط. لا، الاقتصاد هيتم قياسه بالمسافات، مش بالوظيفة ومش بالشهادة ومش بالمسمى. اللي هيساهم هيكسب، اللي هيفيد هيترفع، اللي هيبني هيمتلك. وده أكبر تغيير اقتصادي منذ نشأة النقود نفسها للتجارة والشركات والمنظمات. لو أنت تاجر صاحب شركة أو حتى منظمة صغيرة، اللحظة دي هتفتح لك باب جديد تماما. دلوقتي مع الGCP حتى داخل الماينات ممكن تقبل المدفوعات بباي مباشر، لكن مش بس كعملة رقمية، بل كقيمة إجماع عالمي، معيار ثابت ومعروف للجميع. أو تقبل باي أو تقبل جزء بالباي وجزء بالفيات، يعني مزيج بين العملة الرقمية التقليدية والورقية لتسهيل الانتقال بشكل سلس. بناء ثقة العملاء من خلال شفافية تسعير الGCP، كل شخص يعرف القيمة، كل معاملة مثبتة، كل رقم موثق. الانضمام لبرنامج التاجر البيئي يساعد على توسيع النظام البيئي العالمي لشبكة باي، وخليك جزء من البنية التحتية الاقتصادية الجديدة. تسجيل كل المعاملات في باي كدليل تاريخي، كل معاملة جزء من الذاكرة الجماعية الاقتصادية.
الفريق الأساسي دخل المرحلة النهائية لتفعيل الDEX بالكامل على بايننت. أي شخص يقدر يتداول مباشرة بثقة وأمان. التداول بين باي واليو اس دي سي خطوة حاسمة لربط باي بالاقتصاد العالمي الرقمي. تحديث نقاط النهائية العامة للمستخدمين، يعني كل بايونير حول العالم عنده وصول سلس سريع وآمن. دور مجتمع الرواد ومحاربين الجي سي في، مش بس الفريق الأساسي، المجتمع كمان عنده دور حقيقي. متابعة تسجيل المعاملات الفعلية للسعر العالمي الجي سي في، مش افتراضيا، مش اختبار، فعليا. دعم التجار والشركات في اعتماد مدفوعات باي، خطوة بخطوة، تدريب، توجيه ومتابعة دقيقة، تعزيز الثقة والشفافية، حماية قيمة السعر العالمي الجي سي في، الحفاظ على الاستقرار الاقتصادي العالمي والاقتصاد الرقمي، وضمان ان كل مستخدم يعرف انه جزء من حركة اكبر. 6 سنين مش سهلة، شوية صبر، شوية شك، شوية تحدي، لكن النهاردة الجي سي في حي ويلمع داخل نظام المينين. ده مش نهاية، دي بداية عصر الجي سي في. كل بايونير قصاده وحدة حوسبة، كل تاجر قصاده عقدة عملية، كل منظمة قصادها نقطة دمج النظام الاقتصادي. ده جهاز عصبي حضاري. كل عقدة حوسبية قصادها السي بي يو كوكبي. كل وحدة تخزين قصادها ذاكرة جماعية. كل تطبيق قصاده جزء من نظام التشغيل الحضاري. كل بايونير قصاده مساهم نشط في القيمة الحقيقية. تأثير الاقتصاد المباشر، لو أمريكا أو أي اقتصاد كبير بدأ يعتمد على نظام باي فعلي، يمكن تحويل جزء من الديون الورقية أصول رقمية تحت سيطرة شبكة باي محلية. الطلب المؤسسي على باي هيتضاعف. البنوك والمؤسسات والشركات الكبرى هتدخل السوق. القيمة الفردية الباي ممكن توصل لمستويات رمزية عالية جدا. مش مجرد سعر، ده معيار اقتصادي عالمي. الجانب الحضاري والفلسفي، الويب 2 قصدها البشر وأدوات لرأس المال. الكوكب أصبح كيان حي موحد، وعلى اقتصاد زائد حوسبة زائد ذكاء جماعي. الذكاء الأمريكي أو أي نظام حكومي ذكي مش بيصدر عملة جديدة ويعلنها، ده بيدعم النظام القائم بصمت، النظام القانوني الامتثال الكي واي سي والاي ام ال. النظام منتشر عالميا، قبول عالمي، قبول رسمي. النظام مربوط بالقيمة، أي مشاركة بتخلق أثر اقتصادي حقيقي. الخاتمة باي كنظام تشغيل الحضارة. الويب 3 باي مش مجرد مشروع كريبتو، دمج الأجهزة والتطبيقات، البشر، الذكاء الاصطناعي وعقود الذاكرة. كل ده نظام عصبي رقمي للحضارة القادمة. شبكة باي ليست سلسلة كتل، إنها نظام تشغيل الحضارة القادمة. كل بايونير اليوم، كل رائد، كل تاجر بيبني باي، كل منظمة بتنضم الباي، هم المؤسسون للحضارة الرقمية الجديدة. في النهاية الجي سي في بتساوي الباي، كل معاملة بتساوي جزء من التاريخ، كل بايونير مساهم في المستقبل. كل واحد باي بتساوي 314,159 يو اس دي. مش مجرد رقم. اللي سمع الكلام ده دلوقتي مش مجرد مستمع، انت قائد، انت جزء من حركة حضارية. الويب 3 الباي الدماغ الكوكبي، اقتصاد عالمي موزع وقيمة حقيقية للرواد.